Bien, donc le sixième paragraphe, les types composés. Bien, donc je nous les types composés. كنقصد بهم soit les tableaux, ou là les chaînes de caractères, ou là les structures. بالنسبة لهذا paragraphe très important. عفاكم بغيتكم تركيز. OK, حيت bien sûr les tableaux, les chaînes de caractères, les structures شي حاجة اللي مهمة في لونغاج C++. يعني خصنا نضبطوهم مزيان. متفقين؟ بيان سور كل وحده غنحاولوا نتعمقوا فيها ونعطيو لي زيكزامبل ولي زيكزارسيس باش بيان سور ما يبقى عندنا حتى شي مشكل في لي طابلو لي شين دو كاركتير ولي ستركتور. عافاكم حاجه وحده اللي بغيتها منكم هو التركيز، وكذلك الحاجه اللي خدمناها نعاودوها. متفقين؟ الحاجه اللي خدمت معكم تعاودوها باش بيان سور نضبطوا هادشي مزيان. اوكي بيان دونك نبداو على بركه الله مع لي طابلو. بيان دونك ديفينيسيون. Les tableaux sont une suite de variables de même type situées dans un espace contigu en mémoire. Donc شنو كنقصد بهذيك contigu en mémoire؟ tout simplement يعني كنقصد بأنها متجاورة في الذاكرة. متفقين؟ بيان دونك شنو هما لي طابلو؟ tout simplement لي طابلو هي واحد سويت ديال لي فاريابل. اوكي دي فاريابل يعني سويت tout simplement واحد المتتالية ديال واحد الفاريابل. اوكي ديال المتغيرات دو ميم تيب. هذيك دو ميم تيب راهم مهمة. يعني فاش كندوي طابلو لي زيليمون اللي كيكونوا في الطابلو كيكونوا عندهم ميم تيب. متفقين؟ سيتي دون ان اسباس كونتيغي اون ميموار يعني كيكونوا بيان سور متجاورين في الميموار. متفقين؟ يعني لي زيليمون او لي فاريابل اللي كيكونوا في هذا الطابلو كيكونوا واحد حدا واحد. متفقين؟ بيان باش تفهموا مزيان باغ اكزومبل ديكلارينا واحد طابلو دو تيب انت يعني اونتي. اوكي بيان دونك تعرفنا بيان سور في البارتي ديال لي فاريابل ان انت عندها واحد طاي ميموار اللي هو 4 اوكتي اولا 2 اوكتي. دونك بيان سور اغلبيه كتكون 4 اوكتي. بيان دونك تو سامبلومون فاش غتشوف لادريس ميموار ديال لي فاريابل اللي ابارتيان لهاد الطابلو غتلقى الفرق ما بيناتهم هي 4. متفقين؟ هذا هو المعنى. يعني في الميموار غتلقى بيان سور لي فاريابل حدا بعضياتهم. متفقين؟ بيان دونك دابا ندوزو للديكلاراسيون ديال لي فاريابل. بيان بالنسبه للديكلاراسيون فاسيل بيان سور عندنا غنتعرفوا غير على لي طابلو ا اون ديمونسيون ولي طابلو ا دو ديمونسيون. بيان سور كاين لي فاريابل اولا باردون لي طابلو ا ان ديمونسيون مي ما غاديش نستعملوهم حنا دابا. متفقين؟ يلا بدينا ما غنستعملوهمش. بيان دونك نبداو مع لي طابلو ا une dimension. Bien. Donc بالنسبه للسانتاكس لا ديكلاراسيون إلي سامبل كنكتبوا بيان سور تيب من بعد كنكتب النوم ديال الطابلو اونتر لي كروشي كنكتب لا طاي ديالو اولا ديمونسيون ديال هاد الطابلو. متفقين؟ بوين فيرغول. بيان دونك الامور واضحه. يعني لا طاي يعني لو نومبر ديال لي فاريابل لي ابارتيان لهاد الطابلو. اوكي بيان دونك اي بوين فيرغول باسكو راه عندنا انستركسيون. دونك دابا غنتعرفوا على ديكلاراسيون ديال لي طابلو ا دو ديمونسيون. بيان بالنسبه بيان سور لي طابلو ا دو ديمونسيون فاسيل غير هنا الفرق كيكون عندي لي لين ولي كولون. يعني فاش كنقول طابلو ا دو ديمونسيون كنقصد لك لي ماتريس. بيان دونك بيان سور نكتب التيب من بعد لو نون ديال الطابلو و اونتر لي كروشي كيكون عندي جوج ديال لي كروشي يعني جوج ديال المعطوفات في جوج ديال المعطوفات. اوكي يعني كيكون عندي بيان سور بروميير كروشي لي كروشي الاولين دونك كنكتب فيهم لو نومبر ديال لي لين يعني ان ا و بيان سور دوزيام كروشي كنكتب بيان سور ان دو يعني لو نومبر ديال لي كولون تو سامبلومون. يعني كندوي طابلو دو ديمونسيون يعني ماتريس يعني عندي لي لين ولي كولون. بالنسبه لي كروشي اللي كيكونوا في اليسار بيان سور كنكتب لو نومبر ديال لي لين ولي في اليمين droite كنكتب بيان سور لو نومبر دي كولون او بيان سور ما تنساوش بوين فيرغول. بيان دونك دابا لينيسياليزاسيون ديال لي طابلو. بيان بالنسبه للينيسياليزاسيون كذلك عندنا جوج ديال الحالات سوا لي طابلو ا اون ديمونسيون ولا لي طابلو ا دو ديمونسيون. بيان دونك نبداو مع لي طابلو ا اون ديمونسيون. بالنسبه لي طابلو ا اون ديمونسيون لا ديكلاراسيون فاسيل كنديرو بيان سور لو نون ديال الطابلو باغ اكزومبل في هاد الحاله انا سميتو تي. اوكي وكندير اونتر لي كروشي ان يعني لا طاي اولا لا ديمونسيون ديال هاد الطابلو يعني لا طاي tout simplement. اوكي وبيان سور ايغال. اوكي غصوه ولا ايغال دونك في الحاله بيان سور حنا ايغال ولكن هي كتعني غصوه. متفقين؟ وبيان سور كنديروا بيان سور اونتر لي زاكولاد لي زيليمون دون هاد الطابلو. اوكي بيان سور داكشي كيكون بيان سور لوردر امبورطون. بالنسبه للانيسياليزاسيون لوردر امبورطون تو سامبلومون شنو كيقول لكم ان تي 0 راه هي اكس 0 تي 1 هي اكس 1 تي 2 هي اكس 2 اكسيتيرا جوسكا تي ان موان 1 هي اكس ان موان 1. بيان سور بالنسبه للطابلو باغ اكزومبل لا كان لا طاي ديال الطابلو هو ان دونك تو سامبلومون راه كيكون بيان سور لو نومبر دي زيليمون هو ان ولكن لي زانديس كيبداو من 0 جوسكا ان موان 1. اوكي من 0 جوسكا ان موان 1. كنتمنى تكون بيان سور فهمتوا معايا. يعني تو سامبلومون يعني باغ اكزومبل فاش كنبغي رومبليساج ديال واحد الطابلو. اوكي
يعني كنبغي نعمر واحد الطابلو وكنستعمل واحد البوكل. دونك هذاك البوكل بيان سور دائما خصو يبدا من الزيرو وكيمشي حتى لا طاي موان 1. متفقين؟ بيان. دونك دابا نشوفوا لينيسياليزاسيون ديال لي طابلو ا دو ديمونسيون. بيان هنا ردوا معايا البال حيت بيان سور شويه معنكشه مي راه ساهله كذلك. بيان سور سميتها ام طابلو غنسميه ام بيان سور لو نو. au premier crochet كنكتب bien sûr le nombre ديال les lignes par exemple انا سميتو n1 و bien sûr le deuxième crochet كنكتب bien sûr le nombre ديال les colonnes سميتو n2. دونك كندير غصوه بيان. دونك يعني كندير لي زاكولاد الكبار متفقين وفهاد لي زاكولاد كيكونوا لي زاكولاد اخرين بحال اللي قلتي مجموعه دي بارتي. اوكي لونسومبل دي بارتي متفقين. يا دونك كندير اونسومبل ومن بعد كندير bien sûr اكولاد واحد اخر ردوا معايا البال. دونك كندير بيان سور لاكولاد الاول ولاكولاد الثاني كيكون فيه بيان سور لي زيليمون اللي كيكون في اللين كامل. يعني اللين كامل كنديرو اونتر اكولاد. كذلك فاش غنبغي نمر لين نيميرو 2 غندير بيان سور لي زيليمون كاملين اللي في هذيك اللين 2 نيميرو 2. بيان سور لوردر توجور امبورطون. اوكي يعني لوردر ما تخربقوش متفقين. بيان دونك هادشي بيان سور غنفهمو في لي زيكزارسيس. صاي دونك هادشي بيان سور اللي كاين في لي طابلو. بيان.